هذا لا، ثواني، بده اياني اعرض هويتي عشان يسرق يا اسعد. اريدكم تحزرون منين حطلع هاي المرة. ترى okay. هلا والله جماعة، ايفر وياكم، ايفر مجيب لكم مقطع جديد. طبعا اليوم للي يسأل ليش المقطع وقافي، okay، ليش مو اني وقاعد مثل كل مرة، ما راح اجاوبكم ليش، بس راح اختل كيفي. hello. طبعا شباب، اليوم قررنا نغير بالمقطع. شلون قررت تغير المقطع؟ هسه راح اقول لكم شلون. طبعا الكاميرا هنا، الشاشة اللي باع وجهي بيها هنا، فانا كل شيء باع هنا وارجع باع هنا حتى اشوف اذا وجهي طالع زين لو لا. غلسوا على هذا الموضوع. طبعا فكرتنا اليوم اول مرة انا اسويها صراحة، وشوية راد لها جرأه وحماس وفكره وكذا. فالفكرة هي انه راح اسوي حساب بالفيسبوك اسميه اسم مستفز نوعا ما، واروح افوت على ستريمريه يبثون، ممكن يكونون مشهورين ممكن يكونون مو مشهورين، واستفزهم برسائل. ما حد مسويها صح؟ الكل مسويها؟ ما يخالف، انا ارجع اسويها مو مشكلة. مثل ما اتفقنا برمضان هذا راح نحاول نغير قد ما نقدر. اي نعم، اول مرة بهاي القناة بتاريخ قناة ايفر انا اسوي مقطع من هذا النوع. فقبل ما نبلش المقطع، اذا عجبكم المقطع واذا تحمستوا وتريدون اسوي لكم بعد مقاطع من هذا النوع، حطوا لنا احلى like، فجروا ام المقطع لايكات شباب، واهم شيء اشتراك. هاي ال like، okay، اهم شيء like واشتراك. خليكم من المقطع تعليقاتكم. peace out. هلا شباب، اعرف مبين بس راسي، بس دا احاول اسوي حساب. okay شباب، طبعا حتى نسوي حساب لازم نروح للفيسبوك ويكون عندنا ايميل. في الحساب اللي راح نسميه هسه، اجى ببالي اسم انه راح نسميه تاج راسك. نكتب هنا تاج راسك، نغوش عليه يا شباب حتى ما تبوقوني لان ما عندي ثقة بيكم. طبعا شباب، اكتشفت انه انا غبي هواية وراح تسالوني شلون. قبل شوي كنت اشرب مي، بطل مال البيبسي اللي نخلي بيه مي، اللي كل من عندكم كلكم عندكم منه بالبيت. فمن شربت صار بالضبط وقع هنا المي، فغسوا سووا نفسكم ما شفتوها. تمام. طبعا صار بالضبط هسه انه حاولت ارسل نجوم، بس للاسف ما ترهم انه اقدر ارسل نجوم هذا الحساب. ما اعرف لانه حساب جديد او غير مشكلة صراحة ما اعرف، بس راح احاول احلها وارجع لكم. صارت ويانا مشكلة حاليا اللي هي انه للاسف من الحساب الجديد ما اقدر ارسل نجوم، فلهذا السبب راح اضطر ارسل نجوم من حسابي الخاص، بس راح احاول اراسل ناس ما يعرفوني وما اعرفهم حتى ما انفضح بحسابي. هذا راح اسوي حاليا، وخلينا نختار اول شخص. طيب okay. طبعا اعتقد الشخص اللي لقيناه هسه هو حيكون الشخص مضبوط لهذا الموضوع. تحياتي لك يا Gaming Time GG. انت شنو حاسب نفسك؟ noob والله. اعتقد بدينا شوية بدينا بقوة، بس ندوس. okay okay، خلينا نشوف شنو اكو حتكون ردة فعل على البث مالتنا. خذ صاحبك عني راجع. اخ يا اخي اشتغلوني كثير متابعيني. okay وصلت النجوم. في واحد. وصلت النجوم. لك عاش حمودي عدنان، كف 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 كفو. خلاص يعني اسكر البث، انا اسف خلاص راح اسكر البث عشان يلا شباب، بالله يطلع من ال live، بدنا نسكر ال live خلاص. انا لقد سئمت من هذه الحياة. لك شكرا على 50 نجم يا okay، ردة فعله غير متوقعه صراحة. الريد يعصب، الريد نستفزه اكثر. okay النجوم وصلت، شحنا 2000 نجمه. okay خلينا نرسل له المرة 100 نجمه، وراح نرسل له هذا. يا اخي سكر ال live احسن لك، عن اي ساره تحكي انت noob. اصحى الساعة. حمود عدنان، لا حمود راح يموت. لا لا اقراها لا. اعتقد بلعت حظر لانه مو قادر ادز نجوم ولا اسوي اي شيء. ف okay طبعا للاسف بلعت ب ban او حظر من الصفحة، فما راح نقدر نكمل وياها الصفحة، لازم نشوف صفحة ثانية. طبعا. اذا تشوف المقطع Gaming Time انا اسف والله، ساق رمضان كريم، والله العظيم كله مزح، ولو ما حاضر كان صلختك 500 نجمه، بس يلا ما يخالف، نشوف واحد ثاني ونرجع لكم. البث اللي فتت له حاليا كلش متواضع، وبس 8 مشاهدين بالبث مالته، فقط 8 مشاهدين. فراح نطب ونحاول شوي نونسه وبنفس الوقت نستفزه ونخليه يعصب ويقوم يغلط علينا، نرفع عليه قضيه، نعم، ونربح مليون دولار. yep، شبالك العاد. اضربه ب M7 وهو tommy gun ينزلني. تمام، لا تعصب لا تعصب، عاد انا معصب من اموت، ما يخالف، لا تلضج، خلينا نصلخه ب 50 نجمه. خلاص. يا اخي انت noob، ماكو داعي تعصب. بس هلو هلو. يا bot. روح روح على ال bot، خليه يفنش. خلينا نشوف ردة فعله، اذا قدرنا نوصل وياه النتيجة احتمال ادز له 1000 نجمة. اوه اي okay حبيبي طولت الاغنية. حبيبي حبيبي حمودي عدنان، والله يسلموا على الستار يا اخوي، على يسلموا حبيبي. لا يا مو نوبات عادين، نوبات فرد دفعة عادي. oh my God. حبيبي حبيبي. لا عدنان يسلموا على 50 star. لا، اخلاقه اخلاقه يا شباب، اخلاقه عسل، عسل، اخلاقه عسل شباب. ما يعطيني قلب استفزه، بس لازم اعترف انك واحد noob. ارسل. 1 2 3. ماشي حبيبي والله على سهلا. شو اقول لك والله خيو، ما اقول لك خيو noob، بس لا لا مو noob، بس والله العظيم ضحك. انا العب ببجي على الموبايل ومحاكي، وصار لي فترة، ضليت فترة، واول ما لعبت على الموبايل، قرفني حالي، فجبت جبت الكمبيوتر، جبنا الكمبيوتر من هون ونزلت الهكرات، انا قرفت حالي، كنت وقتها فاتح قناة هيك، اول ما فتحت القناة هيك شيء، اول ما جبت هذا بعد بشهر صارت الشغلة الهاكات وماكات، وقتها قلت خلص ما عاد العب هذا. oh my God شباب، اعتقد لقينا الشخص اللي راح ندز له الالف نجمه، فراح نسوي كالاتي. اللي راح اسويه حاليا انه راح اقول له اتحداك تقتل 5، واذا قدرت 5 راح ارسل لك 1000 نجمه، فخلينا نشوف شنو راح يسوي. okay، اذا جبت 5 kill ارسل لك 1000 نجمه. 1 2 3. دز النجوم. هلا هلا. اذا جبت 5 kill ارسل لك حمودي. حبيبي حمودي حبيبي والله لعيونك تكرم. okay مصطفى اذا تسرق كلها بدي اذبحك. ها عم يتحداني، عم يتحداني على 5 kill، يا الله. اذا جبت 5 kill بدي يبعث لي 1000 نجمه. الولد اخلاقه لوز والله العظيم. يسرق كلها بدي يسرق وجهه. في واحد جنبي شوي. okay يلا سويها، يلا سويها. مصطفى جنبي واحد انت. كمان يلا سويها يا وحش. انا التهي باليمك، التهي باليمك، اقول لك ولك 4 فاتوا للعماره قدامي. بربك والقران. واحد knock. كنت ساد المايك واحكي. اول كف بعد 4. قضبني. كل لاعب. يلا سويها. مشوا علي. okay لكاش ثاني kill بعد بس 3. finish ثاني kill بعد بس 3. يلا يلا يا ادريس. لكوز 3 كلات بس 2. ايه 10 10. كفو مدمج. اسمع منها، اسمع. push. لكوش 4 كلات، kill واحد. العيون محمودي حبيبي، kill واحد. هذا 5 كلات. والله ال bot قال اذا ال bot مو محسوب عادي، لو تقتل 5 بوتين تجيك احلى 1000 نجمه. مخصص 1000 نجمه والله، وكفو واسحب كلامي، انت مو noob وكنت امزح معك، هذا مقطع على اليوتيوب. خلينا نشوف ردة فعله. تحياتي. ولك جيب اقول لك. هذا الشخص. شنو بدك؟ طلق يوم بي؟ ليش ما عندك ولك طلق؟ طلق UMP. ليش ما عندك طلق يوم؟ طلق انفر عندي. واحد. لا، عنده UMP من ذيك الاماره. اثنين، ثلاثة، ودز احلى نجوم الاحلى ادريس. تواجه. روح. تواجه، امشي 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 امشي. اوكي. صوت؟ والله حبيبي يا حمودي عدنان، والله على راسي يا غالي، والله فضلت علينا يا غالي والله. حبيبي. تسلموا على الستار، والله قلت كلام حبوب حبيبي. عادي اخوي، عادي ولا يهمك، انشر وين ما بدك حبيبي. حبيب قلبي. okay، هاي المرة راح نتحارش بشيء اكبر من حجمنا اللي هو ماركو. طبعا يا ماركو، اذا تشوف هذا المقطع تحية كبيرة كلش الك. صراحة اني اتابعك ودائما يعني اشوف مقاطعك وكذا. صح انت حكيت علي مرة وعلى squad ي من قتلناكم وقلت هاكات. okay، اشوفك قلت هاكات. هسه اذا تشوف هذا المقطع ماركو، I'm so sorry، اسف، this is for just kidding. راح نتحارش بماركو مرة واحدة بس، ما راح نتحارش اكثر من مره. راح ندز 500 نجمه، لان اعتقد اذا دزيت له 10 نجوم راح يرقعني، فراح ندز 500 نجمه ونتحارش بيه ونشوف شنو رده فعله. اتمنى يقرا. والله عيب عليك تكذب على متابعينك وتقول انا اردني وانت اصلك عراقي. خلينا، اسف. هل ممكن يعطينا ردة هاي فعل؟ خلينا هذا نشوف. الكود راح يظهر. اشارتك. طيب، لو سمحت. والله عيب عليك تكذب على متابعينك وتقول انا اردني وانت اصلك عراقي. حبيبي، اتشرف اصير من اي دولة عربية، بس انا يا قلبي هذا، لا، ثواني، بده ياني اعرض هويتي عشان يسرق يا اسعار. لا، انت فاهم، اقسم بالله كنت اطول هويتي، بس هسه اجت ببالي بده ياخذ الرقم اللي هذاك ويعمل فيه هذيك. حلو ماركو، حلو ماركو. هم شو بلعنا يا زلمه؟ حبيبي، اتشرف ليه؟ اكون من اي دولة عربية. بلعنا يا شباب. طبعا حاب اقول التواضع اللي دا نشوفه هالايام من اليوتيوبريه ومن الستريمريه العرب، لا ما شاء الله، من ماهركو لابو خليل، الغيره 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 الغيره، من الكبير اللي عنده 50,000 مشاهده اللي عنده ست مشاهدات مثل ما شفت قبل شويه. يا اخي والله حلو، حلو تشوف هيجي، حلو تشوف هيجي انه الكل متعاون ومتفاهم ويضحك وكذا، وصراحة شيء يفرح. فراح ندز ماركو 1000 نجمه ونقول له هذا مقطع اليوتيوب، ممكن تسمح نشره لو لا؟ فراح نشحن 1000 شده ونرجع لكم. 1000 نجمه مو شده، نجمه. لك عاش، اني اسف، مقطع لليوتيوب مقلب من squad 911، وتسمح ننشر لو لا؟ راح نكتب خوذة level 3، وهو راح يفهم شنو خوذة level 3، وما اتوقع راح يجاوب لي منتهي بال game، بس راح نحاول. حمود عدنان، لك عاش، انا اسف، هذا مقطع اليوتيوب ومقلب ال squad 911، وتسمح ننشر ولا لا؟ خذ level 3. انشر يا عمري. حمودي حبيبي، حبيبي يا عمري، خذ راحتك يا قلبي. مشكور الالف star يا قلبي، شكرا شكرا حمودي عدنان. تعال. والله بوسه. okay، حلو، نقدر نقول هنا حصلنا المقلب وحصلنا ال pass او حصلنا الموافقة من ماهركو ان ننشر المقطع. طبعا لازم نحصل الموافقة من كل واحد ان ننشر المقطع حتى إن ما نكون ظالمين، ممكن هو الولد ما يعجبه او شيء. فتحياتي كل الكل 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 شخص كان موجود بالمقطع، واسف خاف تجاوزت او ضوجت احد بكلمه او كلمتين. المقطع كله المزح، وانتو احنا بيناتنا يوتيوبريه، واحد يفهم الثاني. وبس شباب، اذا تعجبكم هيك فكرة وتريدون ننزل لكم بعد هيك فكره، لا تنسون تحطون لنا احلى like واشتركوا غير مشتركين، واريد تعليقاتكم جوا تعلقوها عليك. وطبعا سؤال اليوم، منو تريدون نسوي بيه مقلب بالحلقة الجايه؟ بس شباب، كنا اخوكم مايفر، peace out.